سعدات الليروة وفهم كلام القدام. رمانة وبرتال رمانة وبرتال سا وحديت وحديت واوا وش لا كلام سا وحديت وحديت واوا وش لا كلام. حكمة ومثال حكمة ومثال ما محفوظة في الواح ما مسمى بقلام ما محفوظة في الواح ما سممها زمام. رمانة اش هادشي خيتي؟ شفت سيدي تحت الليل تعطل ومالي انا بحالي بحالكم. لا لا القضيه فيها شي خلا قالها ما تقولوش ليا اودي غير سكتو انا على ما بان ليا اللي فراس الجمل فراس جماله. ادوي بشويه اللي سمعوكم بالحق راه سمعوا كلشي. وعلى مالنا اش قلنا؟ لا ما درنا والو. شكون اللي قال لينا غادي تصطاد راسها وتقدر تهرب وتعلمها لنا؟ تخافيها غير تخرج من هنا وتنسانا وما شفتيهاش الا حصلت وقرات بينا. سكتونا ما حنا على فالكم. شفتهم سيرات كيتخابروا ما عرفتوش علاش كيتجاوروا. ايه تنتي هذوك عما خلاتها مولاتها القرعات حزمات بالسلاوية وباغيات ينقطعوا الواد. غير خليهم يجريوا طوالهم شحال قد جريهم. انا على ما بان ليا هادي كرميمينة غادية تحت الفلقاع ودير عومة لمزم. عندك نيق تعالى بين عليا غادية تشد في البرواق شدت لها ما في الظلمة راها قديدهم المياه العواد. شفتك سيرة كتحكي وقولي هل راسك انتي نيت؟ ايوا الله يخرجها الضحك بخير. لا واه ولحقت قال تحنا نسينا ريوسنا كن راهم سمحونا. شميت ريحت سيدي شحت الليل. ايوا جمعي النوضة صفى البنات طمروا هسيدي ساحة الليل وصل. ايوا على سلامتنا حتى نيسنا وقلنا بالدريو وتقطعت لامتنا سكتينا. سيدي ساحة الليل مساء الخير. تمسي على قصاص الخير وتصبح على خدود التفاح واللي ناوي يخطر ما يلقى خير ما يطلع عليه في حكامك صباح. وإلا كان سبب سقامك هو سهر الليل حنا وناستك غير نعس يا سيدي على جنب لامان وارتاح. بارك عليا من هاد الهضره خويا ما خبرتيهمش بالله ما كيعجبنيش كثره الغاو قله الفايده. عارفين عارفين اللي كاين سيدي تحت الليل انت حدودي وكلامك قليل وليني اللي ما عبرك وقاسك ماشي غير بالمعينه يعرف قياسك. ايوا ايوا حدكم تما اش وصلكم لهاد الملاعه كامله؟ لا حساب ليكم غادي نقبلوا منكم تشركوا لينا العرار من بعد تصرات الباسله. الله هنا بغيت غير نفهم مالنا حنا على هاد الهضره الزايده وكثرة الفهمات. الى سمح لينا سيدي ساحة الليل نبداو حكايتنا هاد الليله. غادي نحكيو لك هاد الليله سيدي واحد الحكايه خفيفه وظريفه وفيها سر وحكمه ومعنى. سبحان المقسم الارزاق العظيم الجليل اللي كل خلق دار رزقه حيله وسيله. عمي عباد صياد عياد عياد اسمح لي نعم سيدي. عمي عياد الصياد واحد من هاد العباد كان عايش وقانع بالقسمية وباللي جاد به الواحد الوهاب. واحد النهار جمع ولاده وباح لهم بسر خباه شلة سنين وعوام. ما نكذبش عليكم وليداتي
أنا والنهار حليت عيني وعقلت في الدنيا، لقيت والدي مقابلين الشبكة والواد، ودرت بكلام القدام، حرفت بوك لا يغلبوك، وتبعتهم فحرفتهم صياد ورزقي على الكريم، وبقات هذيك هي الحرفة والرزيق اللي ما يحفى، وخمت غنينا بعد على دوير الزمان تتزينا، عولتنا معلقة بعيون الطراح وخيوط الشبكة، هاوليني المونة مضمونة وعمر ولاد الصياد ما يباتوا بالعشا. واحد النهار كنت انا والمحومة منكم، الله يرحم القبر وما خلى، ضلين كنرميو الطراح في جنب الواد وما جاب الله حتى حوتة، وانتوما في الخيمة كتبكي وتلقطوا بالجوع، يلاه كنجمعو في الطراح باش نطلعو قفتنا خاوية، حشوية كيبان لينا واحد فكيرين مش قلب على ظهرو كيلوح فيه الماء، وكلنا ميمكنش ميمكنش الفكرون يعوم على ظهرو وراسو كيتحرك، يعني حي ماشي ميت، مديت ليه الكسبة وحوزتو لبرا، هاهم اللي جبدناه، اش غادي نقول لكم وليداتي، الله ياخذ الحق في اللي ما يراعي الخلق، لقيناه مخيطين ليه الفم ومكتفينه من رجليه. شكون هما؟ المشعوذين، عديان الله اللي قاطعين يديهم من يد الرحمن. واش درتو نتوما؟ حفكيناه في سبيل الله وطلقناه في الواد يعيش اللي كتب ليه الله. عبرتو ومزيه درتو، وحنا راجعين للدار امكم هز السله فوق راسها. عياد اش باقا؟ وا عياد مالك ياك لاباس؟ زيد نزل عليا خويا هاد السله راه ثقيله عليا. كضحكي عليا رابحه. قلت لك زيد نزل عليا السله فوق راسي راه مثقله عليا. ويلي يا مراتي، ياك السله خاويه اش بغيت تقلها؟ ما حرت سيدي، انا راه راسي نمل عليا وتحت شركابيه. واش بصح نيت كتهضري؟ وزيدي مالك وقفتي؟ شوف اه قلت لك زيد نزل عليا السله ولا غنسيبها وتطيح فوقها. بسم الله الرحمن الرحيم. رابحة اش هادشي؟ ما عرفت اخويا. شوف انت وانا مالي، كانت السله فوق راسي. ويلي خرجان العقل هذا. وعلاش ما تقولش رزيق وجابوا الله هذا؟ واش انتي باغيه تخرجي لي عقلي؟ كان شي حاجه كطيح من السماء؟ يا ويلي يا الهبيله تقول هاد الهضره، والرحمه والارزاق كلها كتنزل من السماء. عندك الحق عندك الحق، ولكن راه القضيه اللي وقعت لينا ما يتقبلهاش العقل. يا ويلي انا مرام تبت عليك ترك راجل زعما. شوف عياد نسكتوا على ما فينا، راه الا كان شي واحد فينا داير شي حسنه راه هي اللي لقاتنا في هاد الشده. ايوا الا كانت الحسنه وقيل انا ومالك ما تقول انا. كملنا طريقنا ومشينا وسكتنا على ما فينا، طيبنا عشانا، كلينا اللي قسم الله وما باقي صدقناه، شبعنا احنا والجيران وشاط الخير في الخيمة، وغير عسعس الليل وطناس هاون عزتو انتوما، انا والمحومة ما جانا نحاس، دخلنا الشك والوسواس، قعدنا نبدلو في اللغة وهدرزناش للهضرة طايبة وخضرة وما خلينا ما قلنا وشلاه ما نوينا. عرفت اش يجيك مليحه عياد؟ نود يلا نحطو عظيماتنا وبارك عليك من التخمام. وقيل عندك الحق. يلا بسم الله. يا منتي
بسم الله الرحمن الرحيم. مالكم خايفين؟ لماذا دار لاش يخاف؟ علاش يخاف؟ ولا استغربتوا لحالتي وما عجبتكمش خليقتي؟ احنا معاك بالله وبالشرع، وراه اللي جا في صيفه من غير صيفته كيموت شرع. سكتينا رابحه، اش من موت الله يحضر السلامه؟ شكون الغاي قتلو انت؟ مالك انت ماشي راجل زحمه، واش بغيتي تخلي ولادي يتامى؟ عندكم الحق تخافوا مني وتستغربوا لحالتي وما تعجبكمش خليقتي. الله يا ودي، حاشا حاشا ولله باش ما تعجبنا خليقتك. لا ولي تعجبي الدبله يا كامراتي، عاونيني عاونيني وقولي شي كلمه زوينه حتى انت. لا لا سيدي، الحق ولله والكاذب يتنعل. تمنك المخيره في البنات وما تكون في سعد كل حبيبه. ما شفتك لا محمله شاده في حبل. سكتينا، ديما انت يا ملي تتبغي تكحليها كتعوريها. ومالك شتيني مولفه بالكحل؟ ياك نهار تجوجتي بيا عمرك ما جيتي ليا تا معرض تاع السواك. خلينا دابا نعطيو الصواب ونسلو الشوكة، وملي ندخلو نسدو علينا الباب عاد خرج عينيك اموكا. من الليله حسبوا روسكم الله عطيكم اللي يغنيكم ويتزيكم نتوما وسلالتكم وتريقتكم. بالحق الا تصرفتوا بحكمه واتويتوا على كلمه وطلبتوا اللي تمنيتوا اللي بغينا. ولكن واش عرفتوا شكون انا؟ عندك حق، خصنا بعدا نعرفوا شكون انت. بلا شك عرفتوا شكون، ولكن خصكم تعرفوا واش يكون. هو ماشي جن ولا عفريت وصافي. كان هذاك الفكرين ملك ديال سلاطين الجن. ولاني شمتت واحد السحارة مشرارة هي اللي دارت لي هذيك الحالة بعد ما تستحكمت فيه بالحيلة، حيت ما بغاش يطوعها مسكين وشتت الشمل لواحد العائلة كبيرة وحجرتها تقيلة. حارت معاه الحق رشا سنين وسنين، هم اللي فكيناه وطلقنا صراحه. بغى يجازينا على داكشي اللي درناه معاه. ما نكتبش عليكم وليداتي، راه هادشي اللي كنعاود لكم انا وامكم الله يرحمها كتمناه في صدورنا وما عمرنا حكيناه. فرمشت العين لقينا روسنا في ضيافة مول السلطة والجاه. عرفنا على أهله وناسه، عيالاته وولاده وبناته، خديمه وعبيده وملكاته. تارينا وشفنا ديك الليلة اللي ما عمرنا شفناه. ومن اللي رجعنا للدار قبل ما يهلل الهلال عاود سولنا وقال: أنا وصل وقتي باش خاصني نمشي، وانتم مازال ما طلبتوا داكشي اللي بغيتو وتمنيتو. واش غنقول لك يا ولد الناس؟ رابحة زكي كلام كامراتي، راك عرفتي شكون واش يكون؟ بحال والو ما يرضاش تقولي ليه ولد الناس. يا ويلي اش غنقول ليه؟ ولد جنون. شش ما تقولي والو، انت غسكتي. راني كنتسنى، واش اتفقتوا ولا مازال؟ ونعلمكم من لهنا راه كيف يدوي الهلال نغبر وما يبان لي اثر. داكشي اللي تمنينا راه خاصنا ليه يوم وليله. عندكم الحق تطلبوا امنيه وحده بلا زياده وبلا نقصان. صافي لقيتها، ودابا نقولها لك قبل ما يهلل الهلال ويفوت الحال. عياد قولها لي بعد انا الاولى، ولا باغي ديها بلا شوارة الغدار؟ انا راه ما قابلاش تجيب عليا الضره. مالك مراتي نيتك ناقصه؟ حق كلهم كيقولوا العيله الضلعه عوجه. ياك بعدا، وعلاش باغي مرا اخرى؟ شكون قالها لكم؟ منين جبتي هاد الهضره؟ دابا تلقونا، راه الشمس على القرص. عندي لك سيدي طليبه وحده، وعلى ما يبان ليا احسن امنيه في الدنيا، وهي عندي ثلاثه الوليدات الله يصلح لك ما ترجع. بغيتهم نهار يكبروا ويديروا عقولهم، سواء متنا حنا ولا بقينا في الحياه. تحدد معاهم الميعاد باش يحضروا في مقامك نهار العطفه في حكامك، وكل واحد منهم تحقق ليها جبهه.
وشحال كانت فرحتهم كبيرة هذيك الليلة. وليني ادخلهم الوسواس وملكتهم الحيرة. تخيل فريهم وكتر لغتهم ولغاهم. تعزلوا باش يتفاهموا ويخمموا وبدأوا كيحلموا ويفكوا وما تفارقوا حتى اتفقوا على ري وتوالموا. كل واحد فيهم يدمر في خاطره على الحاجة اللي تسلكوا. وليني خاصهم يسولوا الصياد على داك الميعاد فين ووقتاش وكيفاش. داكشي اللي داروا ملي صباح الصباح وفتح الفتاح ناضوا يشاوروا باهم اللي وصاهم على ريهم اللي بيتو. القوم ولا مندا امنتو. الراجل ملي حس بساعته وصلات وتحدى جالو عاد بسر وباح وصوصيتو وحي التقليد على رقبتو. اعطاو نهارو والنعي تفرقات لامتو. تليموا الولاد بثلاثة وسرهم بيناتهم واتفقوا كل واحد فيهم يجمع رحاله. وعلى ميعاد الرحيل تبتوا بدلوا العتبات وخلفوا خلفات. تحركوا يترزقوا والخير يبني بني لو وصلت وقته. بعد الزاد ديالنا قدامكم قليل ما فيه ما يتقسم او قدامنا الدوام وطول الايام. واش بان لكم؟ ما ناكلو حتى نجوعو غير نعمي وجوعنا بلا ما نشبعو. ما عندي ما نسالكم. جوعنا في كروشنا وعنايتنا في روسنا. نمشيو مقصدين لغرضنا وسرنا يبقى هنا. ودابا ما غاديش نخاف عليكم. انا كون هاني من جهتي خافوا غير على الصغير فينا. انا حزموني ورزموني وعولوا عليا. وهي لكل واحد فيكم تفرز معايا وقال لي الامنيه اللي غيطلب باش نعرفكم واش غتزط ريوسكم ولا لا. ايوا حتى تقول لنا امنيتك انت اللي كبر منا بعدا. شوف كل يضمر غرضه في قلبه ويستروا على الاخر الا بغى حاجته تقضالو. وطلبوا من الله غير نتلاقاو مع خينا اللي واحد مرحوم ماشي غير نبقاو دايعين كنقلبوا. انا اللي محيرني هو هذا الرحيل ديالنا. سايحين ما مقصدين ما عارفين هاد قبيله الجنون فين كاينه. احنا اللي مزروبين سمعنا عندنا كنتقاشفوا ونتلاجوا كون غير تسنينا المرحوم حتى ينعت لينا. دابا صافي الشمس قربت تغرب يلا ندخلوا لهاد القبه نتسرحوا فيها وندوزوا الليله ويصبح الصباح ويفتح فتح. واللي قال هاد الكلمة بصح نيت عنده الصح. وما صبح الصباح حتى فتح الفتاح وكل واحد صبح كيعود في منامته لخوته. وسبحان الله العظيم الخوت بثلاثة شافوا نفس المنامة خير وسلام. قولوا خير وسلام. خير وسلام كيقولوا الحلم علم والله علم. ايوا مدام بهم وكان مشاو عند الحكيم ينسرها ليهم. دابا خليونا نسمعوا المنامة اللي شافوها لربما نقدروا نفكوها غير حنا بيناتنا. الحلمة واضحة بينا كل واحد فيهم شاف منامو داكشي اللي خطرو دمراتو. حكمة تما ومعنى وكل واحد يفهمها على قد عقله وفهمته. الأول فيهم البكر يعني خوهم الكبير
حلم براسو تاجر كبير وعايش في الخير الكتير، وهاز فوق راسو واحد المخفية عامرة بالتريد والطيور منها يخطفو والناس كيشوفو. من اللي قرب ليهم مدوا يديهم ينتفو حتى خوات القصرية طاروا من حداه. قلب على الصديق ما لقاه بحال خلات الدنيا. والتاني المتوسط في الخوت كيحلم براسو دايرين به قمر بالعالمين صفوف صفوف وما دير ليه الكفوف، وهو قبط الميزان مرة مرة كيغش ويبدل في الصروف، وهو كيترعد بالخوف واخا ما معاه حتى واحد اللي يشهد عليه ويشوف. اما الصغير في الخوت ما خطاته فهمه، شويطر وزاعم كيشوف راسو تحت واحد الكرمه جالس وتطلع عليه، والمدايز كيهرهر قدامه وغير يمد يديه لباكور الكرمه ويجنيه. واحد غزلت الغزلان كتغسل ليه في قدامه. وليني الخوت بثلاثة شافوا رصهم قطعوا الواد ومشاو لعند العيون اللي منها الما صباب. دابا اش ظهر لكم؟ دابا كل واحد منا شاف في المنامة الطريق مسرحة قدامه. المنامة باينة، خاصنا نقلبوا غير على العتباد الما فين كاينه. انا الا كان عقلي ينفعني نمشيو مع جنب الواد، هو اللي غادي يرشدنا حتى نوصلوا لمقاصدنا. ايه عنده الحق، نتبعوا الواد فين غادي. لا قلبوا على الواد منين جاي، المنابعه ديال الماء هي اللي ترشدنا. واقيلا الصغير فينا شاطر علينا. وعلاش لي ما نتفرقوش؟ كل هيدير بريو ونديروا الميعاد فين نتلاقاو، والمعتاد متى نتلاقاو، ولا القراص الخيط يخبر به الاخرين. لا لا عزة ما يجمعنا، راهي واحد نتفقوا عليه من هنا. وكيف قال المثال، ميوم يا التخميمه ولا ضربه بمقص. توالموا الخوت على ري واحد وشدوا الطريق، واتفقوا سرهم ما يطلع به حتى واحد وما يتزاد عليهم رفيق. المنامه وضحت لهم المقاصد وهما داروا ما يليق. واحد يفقد واحد وتواعدوا وتعاهدوا باش تا واحد فيهم ما يدوز لاخر في الشده والضيق. ساروا على جنب الواد وحده وحده عليهم، تبعوا الما يقلبوا عليه منين هو واد، يتسناو يلقاو العلامات اللي قال لهم المرحوم. في الوصيه باهم عياد الصياد وصاهم يتصرفوا بحكمه عند كل علامه. عطاهم ثلاثه ديال العلامات، الاولى كبه من الشيب، والثانيه كبه من الصوف، والثالثه في العلامات ما تظهر غير بكلمه السر. وشنا هي كلمه السر؟ يا كباهم مات وخلاهم ما عارفين حتى النعت فين. قبل ما يبوح ليهم بالسر رباهم على كلمة سرية كانت بيناتهم يتمزحوا بها صباح وعشية بلا ما يعرفوها لاش تصلح ولا شنا هي. على السلامة، فين الماء؟ تعطلتي. على السلامة. لقيت واحد الراجل كبه من الشيب كيلوح الطراح وكيزبدو عامر، وداك الخير اللي يزبدو كيعاود يردو للواد، ما عرفتوش علاش كيقلب وباين عليه صياد. هذه علامة، هذه علامة من العلامات اللي ما فسرهمش لينا مرحوم. خصنا نسكتو على ما فينا ونقصدوه يفهمنا ويورينا. وليني كي غنديرو حتى نسولوه، وحنا اتفقنا باش سرنا يبقى مكتوم بيناتنا. خليوني انا نتكلم معاه غير كونوا هانين. مشيت لعندو وتبعتو حتى لعشتو وسولتو، وعلى ما كيبان ليا ما غيفهم كلامنا وحنا ما غادي نفهمو الغا. هي بعدا درتيها بلا شوارنا وتكلمتي معاه. واش قلتي ليه؟ علاش سولتيه؟ على منا بعلمة. يلا ورينا السيد فين كاين. يلا عليكم السلام. جلسوا جلسوا. لا تكونوا دوما في الواد، لا عجزتنيكم تبعوا الماء حتى تلقاوه منين هواد.
ملي توصلوا عند مولات الخروف شاده في يديها جوج عواد مغازل تغزل بهم الصوف، وحده طعمه وحده سده، اختاروا وحده بها غادي تنعت لكم حد تشوف. انا بغيت غير نعرف علاش ملي سلمت عليك ما رديتي سلام، ملي سولتك ما جاوبتي بكلام. حيت كنتي في الرادي وانا عاطي العهد باش نحافظ على هاد الامانه حتى يكونوا مواليها كاملين وملايمين، عادي مكليان بوحب السر. ايوا ومع من تعاهدتي على هاد السر اللي كتمتي وباش عرفتينا حنا مواليه وبحثتي لينا به؟ سمعوا لي ننصحكم، لا تسولوا الا على اللي يهمكم والحاجه اللي تنفعكم، وما تكلموا غير اللي كلمكم، ونصيكم وزنوا كلامكم وصونوا لساناتكم. يوا نوضو كملوا على طريقكم. كملوا على طريقهم وقطعوا لغاهم، ما يسولوا اللي سابقهم، ما يتلفتوا وراهم، ومن لهفتهم وشوقهم ما جاعوا ما عطشوا ما حسوا بعياهم. غرفوا من الواد باش يبلوا ريقهم، والمدايز محداهم، وتشطنوا حتى على زادهم اللي فوق كفاهم، وحتى واحد منهم ما قال حياني ولا تقل الحمل عياني، ما وقفوا حتى باش يرتاحوا. شركوا لي لهم بنهارهم حتى وصلوا لعند مولات الخروف، امرأة متوسطة في العمر جالسة كتغزل في الصوف. سلام الله عليك لالا. وعليك السلام. اسمحي لي نسقسيك، انا وخوتي جيناك مقصدين، لينا تكلينا وصلنا ما نقوي ولا هضره ولا كلام، بالمغزله اللي في يدك غادي ترشدينا للمنابع ديال الماء اللي على قبلها جيناك لهنا. صدا ولا طعمه ولا تنعيتها بالقمقوم؟ حتى الثالثه قام قال لينا عليها مطرح. الثالثه باينه كيقولوا من زمان تنعيتها بالقمقوم مسيره نهار ويوم. ايه التالتة عرفناها، ولكن الاولى والثانيه ما عندنا عليهم علم. انا كيبان ليا اختاروا صدا ولا طعمه، حنا وزهرنا. الا كنتو غير شوار غادي ديروا فيه نهار، وكي غادي ديروا في القرار؟ الكبه ديال صدا قليله وهي اللي غادي تنفعنا وقيله. الكبه ديال صدا حقه صغيره وطريقها هي اللي قصيره، ولاني الصدا سهل باش يتخبل، حكمه تما ما يفهمها غير مول العقل. نعتات ليهم مولات الصوف على ري العين، النعت على حد شوف، وساروا ليهم قصدين. وخمسة كنعياو زعموا كملوا طريقهم ومشاو، من اللي حسوا براسهم قربوا صبروا وفي نفوسهم غلبوا. ما بقى قد ما فات حسبوا طريقهم خطوات، وقبل ما تغرب الشمس وقفوا على جنب الواد. وكيف قلنا في بداية حديثنا، الصياد كان محفظ لولاده كلمات خفية فيهم سر ومعنى، يقولوهم صباح وعشية. يلي تبيتها فشان وتصبحها فشان، ما خفاتك خفية، ما تحتاج منا برهان. المقسمة في الرزاق جاية واخا ما تكون في حسبان. ما عندكم مناش خف، عليكم الأمان. على هذه الكلمات تفقنا مع الصياد، وبلا شك انتم هما الولاد اللي عندنا معهم ميعاد من زمان. واش انت هو العلامة الثالثة؟ معلوم العلامة عندي سلام، أنا مرسول من سلطان الجان اللي كان واحد بكم باش يتسناكم، غادي نديكم عنده، ولا إني نوصيكم وصية ولا يقصد مقصوده يقضي غرضه، ما تسولوا ما تكثروا هضرة ولا كلام. وقفوا قدامو تالفين يترعدوا، ما عرفوا ما يقدموا ولا يوخروا. تبسم في وجههم وهدنهم وطلب من الكبير فيهم يتقدم، وهو الاول يتكلم.
فقلت شي كبرنا ومن وسخ الدنيا تحرمنا، حلينا عينينا في الشبكة والواد وتعبنا وشقينا من باعيات الصياد، وعمرنا معصينا ولا طمعنا في غير مكسبة يدينا، حتى اليوم اللي جادوا علينا فيه الجواد، وكيف قالوا الأولين للتانيين الدنيا إلا هربات منك ونفراتك ما تحتاج تجرب خيوط الحرير ولا يقودها القواد. اللي فهمت من كلامك المال هو مرامك ولد الصياد، غادي تنال ما تسال، عطاك العاطي على قد باش قنعتي وطلبتي، غير نوصيك وخوفي عليك لا يعميك الطمع ويفتنك وسخ الدنيا ويشتنك على خوتك، وانت الكبير في الولاد. قال الكبير في الخوت كلامه وسال القلم في اللوح وتزمامه، خمم سلطان الجان تخمامه، عاد تكلم مع المدمر في خاطره على وسخ الدنيا اللي مازال مات لقدامه. جاوبه قال ليه نوضة ولد الصياد على سلامتك، وغير اختار البلاد اللي تلقى فيها راحتك، انا ما نعطيك ما نقل عليك، ما نفقرك ما نغنيك، عطاك العاطي ما تحرد ما تواطي. ايوا على سلامته، ها هو الكبير دار سلامته وخوته كل هاي تسنى نوبته. وشكون تاني؟ بطبيعة الحال الوسطاني. ايوا هاد مول القصعف كينا من نمتو ومول الميزان، كيفاش حكيتو؟ هذاك قصته قصه حتى هو سعدو، سعد الفار المقلق اللي غلبت عليه فهمتو وتعلق فين يتفلق. ما انا الكبير فولاد الصياد ولا الصغير، راني الوسطاني معروف عليا من صغري، لسان الماضي والدرع القاضي، بالحق معقول وحقاني، من ديت الواحد حقه ولا نطمع عليه في رزقه، اللقمه اللي لقمتها يديا مشبعاني والقسمه اللي مكتبه ليا مقنعاني، كانوا خوتي ملي تخاصموا انا نفرقهم ونفصل بيناتهم وناخذ منهم حقي تاني، داكشي علاش تمنيت نكون قاضي القضاء اللي على يديا غرضت الناس تقضى، نحكم حكامي ونشير بكمامي. الجاه على ما يبان لي هو ما طلبتي وتمنيتي، بغيت فصل بين العباد وانت ما عرفتي ما دريتي ما تعلمتي ما قريتي، ولا اني جربت الدنيا وما داز علي انا وخوتي خلاني نقرا ونتعلم، واخا ما عمرني ما محيت لوحه ولا غمست في الدوايا القلم. هاد المره تخمم سلطان الجان طوال وندمع الكلمة اللي عطى للصياد ومراته. الولد باغي يولي قاضي القضاء وخاصو يكون قاري وفاهم وداري وعالم، هذا علاش عطاه قبيلة مفردة ما فيها لا مظلوم ولا ظالم، لا معنون ولا ناقم، باش ما يصيب كيفاش يظلم ويتعدى، يدوز ايامه ويحكم حكامه ويدي الفايدة بعدها، حيت غادي يتعلم من اهل النية والصفة اللي غادي يتحكموا قدامه. اما الصغير في الخوت اللي مازال نوبته ما وصلاتو، مدوى ما تكلم غير جالس وحاني راسه، قبل ما يتكلم هز عينه وشاف خوته وكلهم كيقولوا امضره، ويعلم الله هذاش مدمر في خاطره. انا سيدي ماشي بحال خوتي، ما باغي لا مال لا جاه، الرزاق هو الله، بغيت غير شي دويره على قد الحال نعيش فيها هاني، من قاسي ما نعاني، وتمنيت مرا حرة من شجرة طيبة اللي تخليني نخمم تخمامي وندوز معها أسعد وقاتي ويامي، ما باغي مال حسابات وتبات مهوساني ولا جاه انبساط ومشوشاني. ما صبتي ما طلب وتمنى، كان عليك غير تشاورنا، هذيك ساعتيني الامنيه ديالك نطلبوا بها شي حاجه اخرى، وكاع ما تخمم من ناحيه المراه، انا نزوجك بربعه وانا نكتبهم لك شرعيات وانا نمونك طول حياتك انت وياهم. انا داكشي باش مدمر في خاطري ومعمر قلبي وراسي، ديما كنت كنطلب الله على مراه صالحه وتريكه صالحه، المال والجاه ما عندي ما ندير بهم. انا على ما كيبان ليا واحد من ولاد الصياد اللي غادي تكون منه الكاينه، شكون هو في نظركم؟ هو يلا قولوا ليا
قولوا لي وبينوا لي حتى انتم على شطارتكم وحد فهمتكم. الشاطر اللي ما بغى يتمحن ولا يتعذب اطلب المال به يشري العز والجاه والمرا اللي بغى وكل ما تشهد خاطره. وعلاش ما تقوليش هذاك اللي اختار العز والجاه قاضي القضاء يحكم باش بغى واكل مع هذاك وهذا ولا من يرد للغاق؟ واش قال سيدي تحت الليل؟ يمكن يكون هذاك اللي كيقلب على الحسب والنسب عينه في شي تريكه صالحه، ولربما تكون هي سبب في شي خبيزه مستوره ما شافوها عينين ما عجنوها يدين ما حسب لي حساب. ودازت ليام سنين وعوام ودار الزمان، مول المال صال وجال ومول الجاه درك العز والشان ومول الولاد خلى اللي رحم عليه وعلى الصياد. وليني المقسم لينا لازم والمكتب علينا بحسبان، وقد ما عشنا وقات زينا وفجوات لا بدلينا من الحزة والمحان. نهار لينا ونهار علينا، ووقت الشدة يتعرف الصبر فينا وقليل الصبر يظهر. وبالمحنة ربي كيمتحنا وتما العقل منا وقليل العقل يبان. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. قال لالا مرات سيدي احنا ولاد باب الله خارجين نسعى والله، وانت يغناك الله عطينا من شعطك الله، وتصدق علينا باش مسخك الله، ندعو معك دعوة بها تخمر خبيستك ويفيت الخير عليكم. دعيو غير مع روسكم وديروا الخير غير في نفوسكم، خلها مولاها وكان خوخي داوي كون داوى راسو. هادي بنت الدار كبيرة دارتها صغيرة كبرنا بها وصغرات بينا، قال لك ما عندها ما تدير بدعوي الخير. ايوا مول المال الدنيا عطاته ومراته سقعاته بالحق، ما سلطور ليام هزوا كفوفكم للسما شي دوا مكفكفة مغلغلة لمالين هاد الدار. ميمونهم يتقعد وشانهم يعلى وكلمتهم تحلى. اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين. كان لالا مرات سيدي انت يعطاك العاطي وحنا قصدناك فيك رجانا، جودي علينا باش ما سخيتي من داكشي اللي رفع عليك به مولانا. ما عندي ما نعطي، انا هنا غير حاضيه الامانه وموشي ما كنش، ولا عطيتكم الاخبارو يطردني واخا انا مولا الدارو. ولا مالو بخيل حتى لهاد الحد، احترم راسك هذاك البوهالي وسير بدل الخطوه تحت الليل، راه دار القاضي هادي. اللي دعى بالقوه يموت بالضعف، والدنيا ما يدوم فيها حال. سبحان مبدل الاحوال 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 سبحان مبدل الاحوال. أزيدوا سيادنا يا بسم الله. سيدو مرحبا بكم. مرحبا مرحبا بضيف الله. مرحبا بضيف الله. فرحتوا الصغار وفرجتوا كرب الكبار. مرحبا بكم وتستاهلوا منا كل خير. ولكن يا سيادنا قبلوا على موزد وقسموا معنا داك السر اللي قسم الله. الله الله يا الله وسمعت القلب المسلم باش تكلم وانسوا حتى الدعوة ونعطوا في هذا القانون. الله يفيد خميرته اللهم آمين الله يفيد خميرته اللهم آمين الله يفيد خميرته اللهم آمين. اسمحوا لي يا سيدي تلقي راسك راه الناس كتسنى. هادشي اللي عندنا محال واش يقدهم قلبي
شوفي باش نزيو العار. منين وحنا حتى الجيران عندنا ما مقودين، ما هما ديال الحزه ما تلقاهم فرح ولا فهزه. سيري شوفي بيت الخزين حدي باللي كاين. شنو كاين غير الملح والطحين واحد الطيمه ديال السمن حايل. بلاتي مازال عندي واحد القديدات مخبياهم. براك غير الا عندك العقل بداك الشيء اللي كاين غادا تكرمي دي في الله وتلقي راسك راه الناس كتسنى. الدار الكبيرة الله يخلف خليفة الخير، وكيف قالوا زمان قارن وي الخير تلقى الخير. سمحوا الناس يدنا وقبلوا على ما وجد، وحتى انتم ببركتكم ملي قلت لكم دخلوا كنت حشمان، ولو كان صبت الارض تشق ندخل فيها، ولاني ما عرفت هذا الخير كيفاش وجد. وحتى مالين الدار صابوا دايرين بحق دوائر الزمان وما حشموناش ولله الحمد. سمع ولد الناس، سبحان اللي بيته فشان ويصبح فشان، مخفة وخفية ما يحتاج منا برهان. المقسمة في الأرزاق جاية واخا ما تكون في حسبان. اسمحوا لي يا سيدي، واش نتوما هما؟ اه حنا هما حنا. ياك ما سبقتو خوتي هما الأولين. هذاك الشي اللي كاين وداك الشي اللي في بالك هو اللي طرا، ودابا فات الفوت وكان اللي كان. كنت عارفهم، كنت عارفهم غيوصلهم طمعهم للخسران وتلا بهم ليا. خوت كنالو ما طلبوا وغرهم الشيطان، حسبوا رسهم ركبوا على الدنيا وغلبوا على دوائر الزمان. نساو باللي ساهل النازل يطلع والطالع ينزل، والدنيا بحال الميزان. تحافيهم لا تحافيهم سيادي على قلة عقلهم. ما كان رخوتي هادوك وما نبغي ليهمش الخسران. طلب وتمنى، انت اللي تستاهل منا كل خير. انا اللي نطلب منكم هاد الساعة هو الشفاعة لخوتي، راهم من قلة عقلهم الطمع عماهم. فات الفوت واللي عطى الله عطاه فقدر وقضاه، وحنا ما بقت بيدينا حيلة اللي علينا حنا درناه. سبحان مبدل الحوال. الصحاب في الحزة يغيبوا، كلامه بهتان اللي قال. الحبيب في الشدة ما ينكر حبيبه، مول المال الدنيا عطاته والقصاصة قعز سلطاته، ومول الجاه السلطة غراته. دعا بالقوة ساعة بالضعف دوير الزمان تلاته، وعلى هاد القبال اطلع الصغر فيهم هو اللي كيفهم. المرة اللي طلبوا تمنى هي اللي نفعاته. نصحاته يمشي لخوته يجمع شملهم ويدبب حملهم. ومشات خبرتنا من واد الواد، وحنا بقينا جالسين مع ولاد الجواد. أمانا وبردال سا وحديت وحديت واوا وشلا كلام، سا وحديت وحديت واوا وشلا كلام. حكمة ومثال حكمة ومثال ما محفوظة في الواح ما نسمى بقلام، ما محفوظة في الواح ما سممها زمام. سمعوا ردوا البال سعدات الليرة